ماشي يلا لو انت قاعد الله يبارك سهل يا قلبي
خليه بعد روحي. اشرب طبيعي جايه، اشرب طبيعي جايه. ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي. سكته والله سكته. تمشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زايد. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زايد. نبيل يلا اخوي. راس ثاني كنا نبيل. راس ثاني. بالنسبه للبقره وين احنا؟
تروح 100 جنيه تروح. هات الصور هاي. خليها تصور. هو اللي يخش. ياسمين. لا ياسمين. محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
حياكم الله اهلا وسهلا على الزياره زايد اشرفي اهلا وسهلا
شافوا ماجورين هذا زين لا صبر ما هو يجي قدام وين؟ الناظرين اه هات الصور هاي ليش خليها فوق لا كاميرا لا موجود حتى كذا مو اللي خوش ياسمين لا ياسمين حياكم الله اهلا وسهلا على الزياره زايد اهلا وسهلا
خلي سيارة حتى لا سيارة كاملة. هاي اليوم ماشي تقبل له هيك قاعد الله يبارك سهل يا قلبي. هلا بعد روح اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله سكته تمشيني ما حكيت يا ولد
وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي داير نبيل يلا اخوي شلون تبي؟ راس ثاني شنو نبيل؟ راس ثاني بالنسبه للبقره وين احمد؟ اه